الكلمة ديالو قويه. منين تقول لي هادشي ديال التمويل، ايوا دوي مع الملك، دوي مع الملك، قول ليه الفلوس اللي كدير السودان، الفلوس اللي كدير الاثيوبيا، ولوح شوية في الشمال، لوح، فرق على الشعب ديالك. هادشي ما تقدرش تقولو، واش عيب تقولو؟ ما فهمتش فيك واحد القضية الدريبلي، اي موضوع هضرتي فيه، هضرتي في الميكا كتقول عاش الملك، هضرتي في البشكليطات عاش الملك، هضرتي في الزواج والطلاق عاش الملك، هضرتي في البيئة عاش الملك. ما فهمتش هاد القضية عندكم، هاد العياشه هادو ما فهمتهاش. واللي قال الشعب كاع قال عاش الشعب، شنو المشكل؟ الملك ماشي من الشعب؟ علاش ديما كتقولوا عاش الملك؟ علاش المغرب ولات فيه هاد القضيه؟ بنادم خسرات ليه بشكلات في الزنقه، تنفسات، الا وقف في الشارع كيخاف كيقول عاش الملك. بنادم دخل المقاطعة بغى يصيب الورقة ديالو في المقاطعة وما بغاوش يصيبوها ليه، خصو يقول عاش الملك باش يصيبوا ليه ورقه. بنادم واحد في الديوانه خصو يقول عاش الملك. اش هاد الشيء هذا؟ واش كانوا انت اللي كتقرا وكتقول، انت اللي كتقرا عندنا الايات والاحاديث وكتعرف في علم النفس، في عهد سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم كان شي صحابي كيخرج الزنقة كيقول عاش محمد؟ وفي عهد سيدنا عمر وسيدنا علي كيقولوها؟ ها وغير دابا في المانيا كاين شي مواطن كيخرج للزنقه وكيقول عاشت ميركل؟ كيدخل البيرو ديال الخدمة كيخدموه، كيقلب على خدمة كيعطوه الخدمة المواتيه. غوت الدريبلي، بركة من النفاق، بركة ما تنافقوا في الشعب. غوت، قول الاراضي في المغرب كثيره، في بلاصة ما تعطيوها للمجرمين عطيوها للفقراء، عطيوها لولاد الفقراء، ديروا لهم تكوين مهني، علموهم يصيدوا، الصيدوا، عطيهم في البحر يدخلوا، علموهم الاراضي الفلاحه، علموهم الفلاحة وعطيهم الاراضي ويخلصوا ديك الساعة الضرائب. دير بحال ميركل، آية الله ميركل طلع الضريبة على الاغنياء. لا ما تعرفش تقول في هذا الشيء. قول بان انت كدوي في علم النفس، ياك امي فاتحة باش ماتت؟ كيفاش ماتت؟ كيفاش تحرقات؟ عندك غيرك تقول عندي غيره على الوطن. دير بحال داك الديوتي، داك الغزيوي، ما قال هو قالها، قال انا كنرضى لامي وكنرضى لاختي وكنرضى لكل شيء. كيفاش هذا غادي يغير على الوطن ديالو؟ عباد الله، هادو هما اللي غادي ينوضوا غادي يدافعوا على الوطن. شتي بحالكم نتوما، انتو بزاف منك. نهار غتشعل في المغرب، الله يحفظ، الله يحفظ. نهار الا بدات شنو غدير؟ عندك واحد ال passeport هنا انت وكتاب عامين وخاصين ومخصوصين ومخصيين من حب الوطن، عندكم واحد ال passeport هنا مكتوبة فيه نهار تبدا كندا، نهار تبدا كندا غادي تعلقوا وغتخليو هنايا، تخليو المغاربة شادين في البوله. انت اللي كتقول الوطن وخصنا نصبروا، امي كاريه وديك الهضره. نسولك واحد السؤال، الا مرضتي الدريبلي، الا مرضتي كتمشي لبوعرفه الدواء، كتطلع للحسيمه الدواء دوي، كتمشي للمعازيز الدواء، كتمشي للخنيفره الدواء، كتمشي للسويسي الدواء، غتشد الطيارة وغتمشي لفرنسا بحالك بحال هادوك ولا لا؟ كلكم بحال بحال، غتمشي لفرنسا الدواء، والمغاربة كتقول لهم كونوا مواطنين. واحد القالب اللي ما فهمتوش فيكم، بلاتي ندوز ليه. اهدر، كبر فمك، ياك نتخايلوا واحد القضية، انت كتقول بان المغرب هو احسن بلد، جالس تتغوت المغرب احسن ولا من الدول المتقدمة، والمغرب احسن من السودان واحسن من زامبيا واحسن من غينيا. واش دانا لغينيا وزامبيا والموزمبيق تقارنا بهم؟ دوي على دول اخرى، دوي على دول اخرى متقدمة. كتقول المغرب احسن دول، دوي على دول اخرى. بلاتي نوريك، ها دوي على هادو، بغينا نكونوا بحال هادو. ها هو، ها هو خدا نوبل في 2006، مسلم محمد يونس، هذا قرا في الخارج، جا لبلادو دار بنك ديال الفقراء، وفرض على البلاد بان الفقراء ما تخلعوهم، خصكم تعطونا الضمانات، خصكم تسلفوا الفقراء وتسلفوهم السلف صغير ديالهم. وبدا بواحد الاقتصاد صغير، والبلاد وبداو كيتطوروا الفقراء ولا لاباس عليهم. ها هو الملايين عتق ديال الناس. دوي على التجربة ديال سنغافورة ولا لا البليد، دوي على ليكوانيو، ياك سنغافورة بدات حتى 1963، تقول لنا تقارنا حنايا بزيمبابوي. دوي على سنغافورة وكتحل فمك، دوي على سنغافورة وقول بدات في 63، ومن 63 لدابا نقارنوها هي والمغرب. في 2015 بالضبط خرج التقرير ديال جوده التعليم، التقرير العالمي، سنغافورة احتلت الدرجة الاولى في العالم، جا موراها سويسرا وجات فنلندا وعاد الامريكان. المغرب عرفتي فين جا؟ مادام كدوي على بوتسوانا وغينيا جا معاهم. جا في المرتبة 100 101. ودوي على المغرب في المرتبة ديال التنمية البشريه. انت كتعرف في داك الشيء ديال علم النفس، دوي وقول للمغاربة شحال كاين من طبيب نفساني للمغاربه، و1.5 مليون، 1.5 مليون عندهم امراض نفسيه، و1% من المغاربة عنده المرض ديال ال schizo، المرض ديال الانفصام، هكذا مصاب به. وقول لهم شحال عندكم، شحال كاين من سرير لكل مواطن. سمعوا المغاربه، هذا اللي كيتبجح. المغاربة كاين 0.8 سرير، 0.8 يعني ناموسيه قل الخمس ل 10,000 مواطن. تخيلوا هذه 10,000 مواطن ناعسين في ناموسيه. هذا هو الحساب اللي كاين. والاسف حتى المستشفيات العقلية اللي تبنات من عهد الاستعمار بقى العدد ديالها، والاطباء كاع نقصوا لان خرجوا من الطب العام. قول واحد القضيه، دوي مباشره. كتقول لنا عاش الملك، عاش الملك. قول الملك راه المغاربة ما بغاوش القفه، راه عيينا بالقفه والقالب. قولها ليه، عيينا بالقفه والقالب، بغينا الكفة تقاد. قولها ليه، بغينا الكفة تقاد، بغينا تبنى كليات، تبنى مصانع. كي قلت قبيلة التطوان، هذا التطوان فيه البولات، اش غيدير بنادم بالبولات؟ يبقى غادي جاي في الليل، غادي جاي كيدور، اش غيدير بهم؟ خصو فين يخدم. دير لهم جوج la plage ات يبقاو يتقلاو، زعما la plage ات صانعاهم الدولة المغربيه، بقى يتشواو بحال السردين. الناس باغا تخدم، المغاربة ما باغينش يطلبوا، باغيين يخدموا. ياك اضرب هاد المجرمين هادو، نقي، اضرب فليطوكس ولا لا، ولا هادشي.